السلام عليكم الوليدات والبنيات تاهم. فوالا عرفتي بقيت كندور. بغيت نجي زعما ندير شويه ديال لامارش في الغابه، لان اليوم الحال شويه كوميم ما باردش بزاف. 9 ديال الدرجات صافي، يعني تقدر تلبس الشورت ودير شي لعبه، مي فوق من هادو خصو يتكبط شويه سينو البرد. الوغ كيما قلت لكم العكز مي من الاخر كوميم زعمت وجيت باش نتمشى، ولكن راه 5:30 ديال العشيه هادي، يعني واحد ربع ساعه ثلث ساعه توكاسي غادي يبدا يظلم الحال. نخليكم الغابه ديال الفيلاج اللي كنسكن فيه زوينه، فيها دي باركور كتدخل 2 كيلومتر ونص، 5 6 13. ما عمرني درتها نكذب عليكم. فوالا كتشوفوا راه قضيه قربت الظلام. فوالا باركورات زوينين. انا دابا مع قرب يظلم الحال بيني وبينكم غندير واحد الباركور فيه 2 ديال الكيلومتر ونص. انتم غتشوفوا هاد البليكات هادو ها هما، يعني فيهم اللوان. الوغ صديق كل لون صافي بارتي دان باركور. انا غنتبع الزرق لانه فيه 2 الكيلومتر ونص و 400 باش ما نطولش بزاف. مي ان شاء الله غدا ولا بعد غدا الا بقى الجو زوين هكا نجي ندير ديال 6 الكيلومتر بالادب. هذا شيباني يتكيس على راسو. يلا فريمون المنظر غزال هنا، سيرتو ملي كيكون الحال ضوي مزيان وداك الشيء سي تري سامبا. يظلم الحال يولي خارج ليا شي ديب ولا شي حاجه يقصيني. نو مش بونس با كاين دياب هنا. فات مني شحال من مره ظلم عليا الحال وخرجت غير. المهم خصك تتبع الباركور ديالك باش ما توضرش. هذا مكان سي تري سامبا، كتريسبيري د ليغ فري ونقي. اي فوالا انتم وسط الغابه، ماشي بزاف على دخل هاد الغابه، شي 300 ولا 400 متر. انتم دايرين هاد البليصات هادو زوينين. بون هادشي ديال الصيف ولا الربيع ملي يكون الحال زوين شويه دايرينهم بوغ لو بيكنيك. كتجيب وليداتك وتجيب داكشي اللي سميتو اللي غتاكل، وسيرتو دايرين هاد البلاصه هادي تقدر تشوي فيها. شفتي راه هذاك سيتان غريل راه حاطين عليه هذيك بحال البلاستيكه الفوق باش يغطيوه. كتجيب المسائل ديالك وكدير الفخر ديالك هنايا، ولا تاخذ الحطب غير هناك من الغابه. وهي هاد البلاصه شتيها كتحيد لها هذيك السلسله، كتقدر تنقص فيها في العلو ولا تزيد فيها على حسب كيفاش بغيتي طيب الحاجه. شفتي كتطلع وتهبط فيها هاد البلاصه هادي. وهاد البلاصه كون بيغ ديكا زعما الا كانت ديزون شميشه ولا كانت شي وجهه على غفله، ها هي مغطيه كلها بالخشب مصوبه على ارتيزانال. سي فريمون تري بو. هاد القضيه كل مره كنجي نتمشى هنا كنقول هاد المره غادي نقولها للدراري وغادي نجيو نديرو شي لعبه هنا. شافتكم الشوافه ما عمرني جيت. ملي كيكون الحال سخون كنمشيو لابيسين بروفيتيو شويه. مي انا فريمون زوينه الدنيا، يعني شي بيكنيك هنا مع الاصدقاء ولا مع العائله وداك الشيء، تجيب معك الحيمات تجيب المسائل ديالك، سي فريمون اغريابل. هنايا وصلت لهذا في الوسط ديال الغابه كاينه حتى سكون ابيل هاد لا بيست هادي سكون ابيل لا بيست فنلنديز، يعني كيكونوا فيها لي كوبون ديال اللوح. الا شفتيهم هي مديوره خصيصا بون فيها 550 كيلو 550 متر، يعني شويه ما يزيد على نصف كيلومتر. و كتقدر تجري فيها، هي مزيانه الناس اللي ما كيستحملوش يجريو في القصوحه، يعني بوغ ان بروبليم دارتيكولاسيون ولا شي حاجه، ولكن مزيانه لانه كتامورتي. وتا ديك التقوليه ديال هاد لي كوبون ديال اللوح اللي فيها اللي كيامورتيو حتى هي كتقل شويه، زعما الناس اللي بغى منها اللي بغى يعمر زعما، ومنها اللي ما كيسيبورتيش. انا كتعجبني نجري فيها باسكو ما كنجريش بزاف، مي كنفضل نجري في هادي باسكو القصوحه كضرني شويه في لي زارتيكولاسيون. فوالا سي لاج اوسي. فوالا مفترق الطرق، يعني هانتوما تشوفوا دابا هنا كاينه هاد لا بلاك بلو، يعني صافي، والاخرى بقى فيها الصفر والخضر، يعني غتزيد تكمل مع الطريق هادي الا بغيتي دير كتر. بون كيما قلت لكم الحال بدا كيظلم شويه، واخا ما كيبانش في الكاميرا، كتبان لي الكاميرا الصوره اللي فيها مضويه على كيف كيبان لي انا الجو هنايا. مي راكم عارفين بنادم يلاه بدا، وفوالا من الاحسن شويه، لان عرفتوا مع البرد راه ما كتزحمش تخرج تمشي
جوج مرات خرجت مشيت شويه في العشيه، راه عرفتي كتلبس الحوايج بزاف وخاصك دير ان ترينينغ والمسائل، وعرفتي وتغطي راسك. ما انا راس عندي حفيان خاصك تغطي، واخا انا جو سوبورت البرد مزيان، ولكن ملي كتخرج تمشى مده طويله وداك الشيء صعيب باش تمشي بلا ما دير طاكيه على راسك، ولا هما الا كنتي لابس شي حاجه فيها الكابيشون كتلوحها على راسك سي توجور ميو. فوالا هذه الطريقه الاخرى قبل ما نوصل. فوالا ها هي هنا كتانديكي ديجا 1 كيلومتر 900، يعني كما قلت لكم كتساليها بواحد 2400 ولا شي حاجه هكا، احسن من والو. كتدخل تدوش وكتحس براسك مرتاح وخفيف ودرتي شي حاجه زوينه. ايوا الوصول ديال هنا من بديت قبيله، هنا فين ساليت. هاد البلاصه هادي دايرينها هنايا، دايرين فيها تصاورات تقدر كيوروك كيفاش دير باش دير لي زيتيغمون داكشي. وما تنساوش لا مارش مهمه بزاف. شي بنادم يتمشى غير كيلومتر ولا جوج في النهار ويديرهم بمشيه ماشي ديال كتسارى، مشيه شويه غابيد فهمتي، تخلي كوميم تحس بانك القلب ديالك كيعمر. وفوالا يعني راه لا مارش مزيانه للناس اللي ما كيقدر، اللي ما بغاو لا يجري ولا يلعبوا كره ولا شي حاجه، لان ما كتضر حتى في شي حاجه، ما كضرك لا في لي زارتيكولاسيون ديالك لا في الظهر ديالك، لان ما كديرش ما كيكونوش دوك لي شوك وهذا. ومنها كتقدر طيح بها الوزن، لا سيركولاسيون ديال الدم كتمشى، وكما كنقولوا كتقوي الكارديو ديالك، يعني باش كتبدا وفيل دي جور كتلقى راسك الى غير سيمانه درتي فيها جوج ولا ثلاث مرات واحد 2 كيلومتر ولا 1 كيلومتر دمي، لا سيمين دابخي تقدر دير لو دوبل وفاسيلمون، وبنادم كيبقى يبروغريسي بحال هكا. الوغ سيغ سو شو الدنيا بدات كتظلم فريمون دابا، لان الا بغيتو تشوفوا يعني فوالا كنبان لنا جي بيان في باش جريت كوميم واحد او موان الثلث ديال الطريق باش ما نتعطلش بزاف. فوالا كتشوفوا منيض غزال هكا، يعني قرب الغروب والغروب باش نقرب الغروب، وكتسرح عينك حتى بالنسبه حتى المورال، عرفتي كتسرح عينك كتشوف الحد ديال الشوف كما كنقولوا بالدارجه، وصافي بليزير ليها. الا قدرنا نشوفوا شويه غادي يبانوا لكم لي مونطان، والا قدرت فوالا يعني باقي الثلج في لي مونطان، واخا صبات الشتا دابا وما بقى لا ثلج لا والو، مي سي اوسي اغريابل. هاد الخضوره هادي كتصافي بليزير. الي هاتشاو بونسوار، الى الفيديو المقبل ان شاء الله، ونخليكم معايا. هاتشاو بونسوار.